l'ambiance هذه حتى اللي كنت نقوله بتتر نسيت ان بو كومون جو ديرولي مي جو اتر تري سبونتاني. اول حاجه نضم صوتي صوت رضا شرف الدين باش نقول لكم مرحبا بكم الكل، مرحبا بالاسره الاعلاميه، مرحبا باخواننا الصحفيين، مرحبا بالهيئه المديره للنجم الرياضي الساحلي، بالاحباء، ومرحبا بزملائي من اتصالات تونس اللي جاوا من تونس، من الإرادة المركزية، من 3 جهات خاصة سوسة، مستير والمهدية. الحق اليوم هو عرس، هو بتاتر بور لا بلوبار دونتر فو نستعمل ديما عرس كروي، ولكن هو اليوم عرس رياضي تكنولوجي كما قالوا سي نظام بكري. اليوم هو عرس بعث مشروع مهم، مشروع مجري بعثوه زوز يعني دوز اكتور ماجور في تونس، النجم الرياضي الساحلي واتصالات تونس. زوز عندهم تاريخ كبير، تاريخ في الماضي نتاعهم. النجم الرياضي الساحلي فريق عريق، فريق تاريخه يعني غني وثري بكثير من الانجازات والتعلقات. واتصالات تونس كما تعرفوا هي اصل، وهي اللي بنت وكونت واعطت كل الانفراستركتور، وهي اللي عملت تاريخ الاتصالات في تونس. الحق المشروع هذايا كما تعرفوا زاد رخين هو ثالث مشروع من نوعه لبعث علامة تجارية رياضية في سوق الاتصالات. واليوم المشروع هذا مشروع مع النجم الرياضي الساحلي، والحق بالنسبة لنا نحن اتصالات تونس هو كله فخر ومعزة انه نجمنا نعمل المشروع هذايا مع النجم الرياضي الساحلي. هذه المدرسة الكبيرة، المدرسة اللي خرجت وجوه عديدة ونشوفوها هنا، وهذا الحق يعني شيء يشرف جدا. وباسمي وباسم اتصالات تونس نحن نشكر سي رضا شرف الدين، نشكر الهيئه المديره للنجم الرياضي الساحلي اللي اعطتنا ثقتها في هذا المشروع. والنجم نقولوا له اللي اتصالات تونس بكافه اطاراتها واعوانها كسوا في الميادين التجاريه والتقنيه اش نعملوا نبذلوا جهدنا باش هالمشروع هذا ينجح وينجح بالباهي. ونقول لكم اتصالات تونس تقول ليتوال ديما معك يا ليتوال، وان شاء الله المشروع هذا يكون مشروع ناجح، وان شاء الله نبنيو عليه باش نعملوا حاجات اخرى في المستقبل القريب. اللي حاب نقوله هو بالنسبه لاتصالات تونس هذا مشروع استراتيجي، وقلت عليه سابقا في بعض الندوات الصحفيه اللي قلت ان عندنا استراتيجيه باش نكونوا اكثر قرب بالحرفاء نتاعنا، وخاصه الحرفاء الشباب والحرفاء الرياضيين. وهذا المشروع الحق معناها يدعم هذه الاستراتيجيه ويدعم الرؤيه نتاعنا، واحنا باذلين كل الجهد باش يكون مشروع ناجح. في الختام نحبكم نشكر الفرق اللي خدموا على المشروع هذا. اول حاجه نشكر فريق النجم الرياضي الساحلي، الحق كان فريق صعيب، سيتي جون كي تي تري اكزيجون، ويعطيهم الصحه وخدموا معنا دوبوي دي موا. من اشهر واحنا نعدوا للبعث هذه العلامه الجديده. نحب نشكر فريق اتصالات تونس اللي خاصه في الشهر الاخر يعني با مال دو بريسيون وخدموا بالباهي باش نوصلوا نكونوا حاضرين اليوم. ونحب نتمنى للمولود الجديد هذا الاتوال موبيل يعني ان شاء الله مستقبل زاهر، ان شاء الله بالنجاح وبالتوفيق. وبمناسبة التسعينية النجم الرياضي الساحلي نتوجه لكم الكل أحباء النجم الساحلي، الهيئة المديرة سي رضا، إن شاء الله بالتوفيق، وإن شاء الله من حسن إلى أحسن، وإن شاء الله ديما في النجاحات والتألقات، وبارك الله فيكم.